والله غير هايلة. شوف هي couleur تاعها. وش هي؟ هي بالعطف. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، متابعينا زبائننا الكرام، أمسية طيبة إن شاء الله. حبينا ندير لكم فيديو خفيف، واش عندنا جديد، واش كاين اللي راه في ال promotion. طلعوا لنا الفيديو برك ونبداو لكم ان شاء الله في جديد تاع اليوم. نذكركم بعنوان المحل مفروشات خيشان، رانا في ولاية برج بوعريريج، الكوشة قوارير، خلف طبيب صحراوي ولا خلف مدرسة عمارة وشيش. خوتنا بارطاجيو لنا الفيديو، ربي يحفظكم ان شاء الله. تذكير، عندنا ان شاء الله راح ندير لكم مسابقة اللي partager بزاف، ان شاء الله راح ندير لكم كادوات، نعاودو نوليو المسابقة القديمة. ماذا بكم تبارطاجيو maximum الفيديو هذا، واللي partager بزاف عندنا des cadeaux ان شاء الله. ما شاء الله طلعوا معنا خوتنا، راه كاين بزاف جديد وكاين بزاف les promotions، كاين حوايج بزاف كيما tapis 3D هذه راح نديرو فيها promotion، كيما تاع salle de bain هذه. بارطاجيو لنا الفيديو. ايمن خلاص. ايمن يا ايمن، جبناك اليوم بالذراع ايمن. ايوه 31، زيدوا طلعوا معنا خوتنا ونبداو ان شاء الله. 35، زيد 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 زيد، بارطاجيو لنا الفيديو ونبداو على بركة الله. المهم كاين بزاف les promotions، كاين حوايج جدد، كاين حوايج رانا درنا فيهم تخفيضات، كاين des couleurs و des motifs كانوا ماهمش متوفرين دخلوا. عندنا ال bouti هذا تاع 190 الف ثاني، هاو كاين دخلوا فيه ال couleurs كامل 190 الف. واش عميروش c'est bon 43. زيدوا خوتنا طلعوا معنا ونبداو ان شاء الله. خوتنا نذكركم برك على les pavettes، ماذا بكم ان شاء الله الزبائن تاعنا كامل ب les pavettes، راهم ولاو يديرونجيونا هاد الايامات ان شاء الله باش ما نوقعوش في الاحراج. خلاص خلاص نبداو على بركة الله. خوتنا عندنا هذه تاع ال salle de bain 3 pièces، هذه تاع الجلد، هذه اللي كانت 200 180، انا درناها لكم promotion 150 150 الف. هذه راهي تجي 3 pièces، افتح لنا les pièces تاعها باش يشوفوها. هذه راهي في ال qualité مليحة خاوتنا، هانا صولديناها لكم، ماشي هو ما كانش منها quantité كبيرة، يا ربي كاينه 40 50 حتى ل 70 حبه. حطهم قدام بعضهم باش يبانوا يا ايمن هاكذاك. هذه راهي في ال qualité ال première خاوتنا، ها تجي جلد من تحت و digital، حاجة ما شاء الله. هذه 150. ورينا les motifs اللي فيها، كاينه هكذا، كاينه هذه تاع في ال bleu. المهم راهي فيها بزاف les motifs. هذه راهي غير ب 150 150 الف 3 pièces. كاين اللي تجي carré، كاين اللي تجي cuvette، هذيك تاع l'anglaise ولا لافابو ولا زيد زيد. ندخلو فيها بزاف les motifs. كاينه تاع Coco Chanel، هذه فيها خاوتنا. هذه راهي qualité، هذه ننصحكم تبروفيتيو منها، راهي خاطرش qualité première وماناش راح نزيدو نجيبو منها. عندنا تفريغ لل stock برك. هذه 150 150 الف. راهم كاين les motifs هذا واش راني، وال quantité قلت لكم كاينه à peu près 60 70 حبه. كاينه ال tapis هذه خاوتنا، هذه كانت 750، هذه تاع الجلد خاوتنا في ال première ثاني، la marque سندس، هاي معروفة والمشتريات تاعنا اللي مضارين هذاك يعرفوها مليح. هذه راح نديروها لكم برومو ثاني 580. هذه راهي درك كانت ب 750 580 في خاوتنا. ورينا les motifs اللي راهم فيها. activer ال batterie راها طيح، لا ما شارجيتوش. كاين هذا ال motif حوستو عليها بزاف، هاي كانت في stock جبناها. المهم راهم فيها بزاف les motifs، هذه بروفيتيو منها خاوتنا، خاطرش la qualité هذه ممكن ما تزيدوش تلقاوها. هام دخلوا les couleurs و les motifs. هذه راهي فيها كمية شوية خاوتنا. هذه في ال rose. نزيد. المهم les motifs classiques، حاجة ما شاء الله، يعني les motifs تاعها راهي و la qualité هذه راهي معروفة عندنا لهنايا، يعني روعه بزاف بزاف. عندنا les plis descendus تاعها، les plis descendus تاعها قدا نديرو لها؟ قدا ايمن؟ بزاف، 620,000. روح 620، هذه plis descendus 620. زيد هذه كانت 750 خوتنا، راهي قلنا لكم ب580,000. هذه في ال qualité تاع الجلد خوتنا، هذه ننصحكم يعني تبروفيتيو منها، حاجة qualité ما شاء الله، les motifs تاعها باهيين كلاسيك روعه. زيد كاينه هذه تاع البابيون ثاني روعه روعه، تاع كابيتونيا هذه ما شاء الله. زيد راهم بزاف مازالوا فيها les motifs خاوتنا، مازالوا فيها، رانا حلينا لكم واحد 15 20 حتى ل 25 motif، وفيها les motifs، يعني les motifs تاعها كامل ربي يبارك ما شاء الله. يا وليها ناصر. الزيت هذه راهي ب580,000. وعندنا ال rond تاعها، عندنا ال rond تاعها وال couloir تاعها راه متوفر ثاني. عندنا حبيبات برك، ما عندناش بزاف les motifs وال couloir وال rond ما عندناش منها بزاف. عندنا set de table هذه، ورينا تشوف هذه، هذه زوج ب25 خاوتنا. هذه تجي ثاني جلد من تحت، هذه يستعملوهم دينار ولا set de table، يحطوهم على حاجة سخونة ولا عرفت. هذه زوج ب25 فيها زوج بهم حاجة سخونة. هاي فيها ال carré وفيها ال rond، زوج 25، هذه زوج 25، زوج ب25,000. هذه كاينه منها، حلل لكم les couleurs برك، هذه متوفرة عندنا كاينه. هذه زوج 25 فيها ال carré وفيها ال rond. زيد عندنا ال bouti هذا، هذا ثانية، ودخلوا les couleurs تاوعو كامل خاوتنا. هذا وعجبكم يدير 190,000، وفيه les motifs و les couleurs، كاين les couleurs بزاف بزاف. زيد عندنا ال rond هذه قدا كنا دايرين لهذه ايمن، هذه فيها 120 متر، فيها تاع الجلد، فيها l'antidérapant، دير لها 250، 250. هذه راهي 250، 380 راهي 250 درك، 250. خاوتنا بارطاجيو لنا الفيديو، ربي يحفظكم ان شاء الله. فيما يخص مسابقة راح ندير لكم ان شاء الله، لي partager بزاف فيها كادوات ان شاء الله. C'est bon، هذه راهم كاين les motifs تاعها خاوتنا. عندنا ال bouti هذا تاع double face تاع 160,000، هذا يجي bouti double face مع زوج مخايط، 3 pièces ب160,000. افتح لنا تشوف les couleurs تاعو. هذا ها هو bouti deux places double face مع زوج مخايط. دور تشوف la face تاعو ال deuxième، هاي la face ال deuxième تاعو. هذا راه ب160,000. من بعد ان شاء الله نحط لكم les photos تاعو، هام les couleurs تاعو نوريكم هكذا à peu près. ال batterie تاع التليفون راح طيح، ان شاء الله يكملنا ان شاء الله ال live برك. المهم خاوتنا راه فيه les couleurs بزاف وفيه les motifs. ها هم les couleurs، فيه ال rose، فيه البيج، فيه هام les couleurs، فيه تاع Louis Vuitton هذا. المهم هذا راه متوفر كاين ما شاء الله. عندنا ال tapis تاع الولاد هذه، دوك نجيو ليها ايمن. هذه حوستو عليها، هاي دخلت ودخلوا les motifs تاعها كامل. هذه من الكبيرة خاوتنا، هذه 220,000، 220. ها فيها كامل les motifs خاوتنا. هذه راهي 220، 220. افتح لنا les motifs تاعها. زيد les commentaires مانيش نقرا فيهم. الله يبارك ربي يعاونكم رجاله، شكرا. عنوان المحل رانا في الكوشة قوارير خلف الطبيب صحراوي، والله في ال Google Maps، ديروا Google Maps مفروشات خيشه راه يجيبكم حتى ان شاء الله للمحل. تذكير التوصيل حاليا راه ماهوش متوفر خوتنا، بزاف سقساونا على التوصيل. ان شاء الله باذن الله. نعملوا المستحيل ان شاء الله، بالك ندير لكم توصيل. عندنا ال couvre-lit هذا ثاني انا درنا له solde، هذا تاع الترك خوتنا، هذا d'origine تاع الترك. هذا عندنا حبات كاينه بالك واحد 20 30 حبه، فيها اللي مطاشيه شوية خوتنا. هذه كانت تدير 450، هاي كيفاه جايه، وهاي اللي فيها كيفاه تجي la tache تاعها. هذه راح نسولديوه لكم خوتنا، هذا تاع الترك l'original. افتحها هذه كائما، افتحها تشوف. هذا يجي large خوتنا، يجي كبير بزاف بزاف. هذاك 450 راح نسولديه لكم غير ب 180 الف. كاين اللي فيه طاشات، كاين اللي ما فيهش. هاي la tache اللي تجي فيه، كاين اللي فيه كاين اللي ما فيهش. هذا راه ب 180 الف، هذا l'original تاع الترك. زيت نح. عندنا هذا ال couvre-lit هذا huit pièces، حوسنا على الفوتو تاعو ما لقيناهش، بصح عندنا ان شاء الله من بعد نحطوه في الصفحة الفوتو تاعو. هذا راه يجي فيه شوف couette هكذا، couvre-lit يجي فيه porte-couette، ويجي فيه drap، ويجي فيه زوج مخايد تاع ال porte-couette هكذا، وزوج مخايد تاع ال drap. المهم فيه huit pièces. هذا كان يدير 16 ونص، قداه نديرو له عميروش؟ 850. يسر. هذا خاوتنا راه ب550 ألف، يعني السعر ما دارش خلاص خلاص. هذا راه غير ب550 ألف. وش هو؟ راه عندنا يا ربي كاينه واحد 12 15 حبه، فيها زوج الوان، فيها هذه ال beige moutarde وفيها couleur في ال bleu، هكذا تجي في ال bleu. عندنا deux couleurs فيه برك. هذا راه solde، غدوه ان شاء الله راه ما عندناش بزاف كميه، نذكركم باللي ما عندناش فيه كمية كبيره. هذا راه كان 1650، راه ب 550، فيه 8 pièces، 8 بياسات d'origine تاع الترك. هذا تسمى اللي لحق يلحق واللي ما لحقش يعذرنا. هاي la couleur deuxième تاعو، عندنا فيه deux couleurs، عندنا في ال beige moutarde وعندنا في ال bleu. هذا راه ب 550، فيه 8 pièces. زيت.